السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله راكم ملاح، إن شاء الله راكم ça va. ندخلوا في المفيد. التطبيق هذا تطبيق خاص بال Flexi. الهدف نتاعو أنك تجمع نقاط، وكل يوم عندك فيديوهات تتفرجهم ورايح تربح منهم نقاط، والله تقوم بدعوة أصدقاء ورايح تطبيق اوتوماتيك يعطيك دراهم، وهذو الدراهم راح تجملهم وراح تفليكسيهم في ال compte نتاعك. Play Store، روحوا directement. تطبيق راني منزله من قبل اسمه Kwai، KWAI. راح تنزلو، تلقاه مكتوب بالعربية، ديرو ouvrir. ان شاء الله نجيب لكم تحلية لعشاق القهوة. تدخل راح تكمل التطبيق نتاعك بالجوجل، والله اذا كنت بالفيسبوك نتاعك راح تسجل بالفيسبوك. راح حبيت تسجل برقم الهاتف تقدر دير phone. تطبيق مشابه لتيك توك، والميزة تاعو المليحة انه حابين يبينوا هذا التطبيق، داروا هذه ال option باش تقدر تفليكسي وفي نفس الوقت انك تروج هذا التطبيق. ندخلوا compte with Google، تختاروا الايميل، تسجل. دير skip. ومن بعد نروحوا لحاجة اللي تفيدنا، كذلك skip. مشابه للتيك توك. وصلنا لهذه الصفحة وهذه هي الصح، كيفاش تربح دراهم ولا تربح ال Flexi من هذا التطبيق. روحوا لهذا الرمز اللي رانا نحرك فيه، ولا تقدر تدخل من هذا ال flèche earn bonus. تدخل راح يجيك هذه الواجهة. أول حاجة راح تربح منها هي دعوة الأصدقاء. راح تكليكي في دعوة الأصدقاء، يخرج لك الكود نتاعك، راح تبارطاجيه مع أصحابك، ومن هذا الكود راح تربح 120 دينار لكل واحد. الطريقة الثانية، وكبداية نربحو 10 دنانير. اربط رمز الدعوة تاع الصديق اللي خلاك تدخل هذا التطبيق. أكيد راح نخليكم الكود نتاعي هو كواي 120 223 647. هذا الكود كي راح تدخل تنسخ هذا الرابط وراح تجيك 10 دنانير. أنا راح ندخل الرقم اللي استدعاني باش تشوفوا est-ce que صح ولا ما صح. ونديرو تأكيد. بعد ما قمنا بتفعيل الرابط تم الربط بنجاح. نشوفوا بعد دعوة الأصدقاء شحال راح تربح. كيف تكسب ما يصل إلى 120 دينار؟ أول حاجة يربط صديقك الرمز الدعوة الخاص بك، راح تربح 15 دينار. مشاهدة الصديق المدعو لمقاطع الفيديو لمدة 3 دقائق. مشاهدة الصديق المدعو لمقاطع الفيديو لمدة 3 دقائق راح تربح 100 دينار، 107 دينار، صالحة بعد ربط صديقك لرمز الدعوة حتى 31 يوم. سما راح تبقى تربح معه حتى تقريبا شهر وفايت. يمكنك الحصول يوميا على 2 دينار ابتداء من اليوم الأول حتى اليوم السادس. بعد من 7 أيام حتى 21 يوم راح تولي تربح 3 دينار. من 22 حتى 31 يوم راح تولي تربح 5 دينار. كما هنايا مازال عدد الأصدقاء ما كانش. هذه هي طريقة كيفاش رايح تربح. خليكم الرمز نتاعي في صندوق الوصف. وصلنا الآن الطريقة كيفاش تخرج الدراهم نتاعك ولا كيفاش راح تفليكسيهم لتليفون نتاعك. أول حاجة تروح للجزائري، تخرج لك هذه la liste، تروح withdraw، هيخرج لك شحال عندك. إذا كانت عندك 100 دينار راح تفليكسي 500 ألف. تروح ال phone recharge، هذو هما ال recharge اللي عندك. عندك من 10,000 حتى 100,000. دير شحن الرصيد، طول شوية حسب ال connexion اللي عندك، وبعدها دخل الرقم نتاعك. وحسب الشريحة اللي عندك موبيليز، جيزي، أوريدو. كذلك حسب الرصيد اللي عندك 100، 200، 300، وتفليكسي تهبط تحت شحن الرصيد وتبعث. وصلنا لنهاية الموضوع، إن شاء الله يكون عجبكم. والكود نتاعي هو 120 223 647. ما تنساوش j'aime و partage لقناة باش يوصلك كل جديد، وتهلاو في رواحكم وسلام.